التاج. صباح الخير يا وليدي، صباح الخير. اعطينا قهوه، اعطينا. يا وليدي، انت الليل كامل وانت تعس، تجي الصباح تشرب قهوه. هيا روح ترقد على روحك، روح روح. يا ونموت ونشبع رقاد، ها نقول لك. إلهي المصايب. يا ربي يا ربي. صباح الخير قرداش. صباح الخير يا البرق. صباح الخير يا سي قرداش. صباح الخير يا الدوبلسيس. هاك هاك يا ها ايه ها هو الكرسي تاع صاحبك هذاك اللي تلعب معاه، ها. دي من هنا. ها ولد تم، ايه ها ولد. يا ربي يا صباح الخير يا قرداش. صباح الخير يا المختار. قول لي. انا سمعت الاخبار نتاع البارح يا ولدي يا ابني، صح لي الوقت من 5 تاع الصباح ل10 تاع الليل، وانا هات قهوه هات زوج تاي منعنع حليب سخون. هيا دوب. صحيت يا قرداش، صح. هيا يا خويا، هاي من عندي يا سيدي، tisane في الصيف. عمرك اكتشفت واحد يشرب tisane في الصيف؟ هاني نشربها كل صباح. على خاطر تمريض بالباسر لازم تشربها ولا؟ هيا حشم، الناس راهي تسمع. ما سمعناش، تكاش ما سمعت ولا؟ قول على الاقل الشربات، الدر نتاع درك ما يعرفوهش. ما يعرفوهش يا ونصهم عايش به ما يعرفوهش. نقول لك يا قرداش، والله ما دامهم ياكلوا في الشيبس والكالوكس، والله ان تصرى لهم كي الخدامه تاع الشوطيات، يا وهما اللي عايشين ب carte SIM. كيف هذا عايشين ب carte SIM؟ عادوا ياكلوه والله يسلكوهم به. الحاصل انت ما راكش فاهم كلام. ايه ما فهمناش، ايه تكاش ما فهمت حاجه ولا الله. شوف. ايه. بالمختصر المفيد. ايه. لما يخلصوا الماء. ايه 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 المختار، ايه إيه. كمل، وش بيك حشمت ولا؟ واش يا خويا حاب تحرجني قدام الناس؟ وين هما الناس هادو يرحم والديك؟ هنا ولا ما نعمرش العين عوضو. وعلاه اخويا ما بديتش علاه تسالني غير على carte SIM؟ يا اخي انت اللي قلت الخدامه تاع الشرطيات عايشين به، ماوش انا. والله. بالمختصر المفيد، لما يخلصوا الماكله ما عندهمش حاشاك. الفيشيات. والسيمة مع مرور الوقت هي تشيح تيبس وتسب كل شيء، فهمتوا؟ يا وش بالبلا هيا مخلوق عزيتي. يا ايوا استغلق. قول له المختار، قول له. يا ولدي طعام فاتوا. ياه، شكون اللي ماتوا؟ ما نعرفهمش، والله يرحمهم d'avance. يا ولدي فاتوا، مش اللي ماتوا. وقتاش ماتوا؟ ما سمعت بوالو. المختار والله وتبعوا هذا الليله هذه بيتك بجبانه. ماتوا من الجلبانه، وانا اللي حابه تحتمها لي، باغيه تقتلني الكلبه بنت الكلب وتهنى مني، نشوفوها. قرداش. انا انا يظهر لي عيسى ما يجيش. واش بيه الجيش؟ ها واش بيه الجيش؟ ها. يا ولدي قال لك ما يجيش، ماوش الجيش. والله. والله. اسمحوا لي شويه ودنيا، حاب تجيب الكارطه الصفراء لابنك الصغير، إيه. يا ما منين عندي دراري؟ ما عندكش؟ منين عندي دراري منين؟ او عندي غير البنات. والله يكثرهم. ما عندوش مع الاولى ومع الثالثه، ست دراري. المختار. اخويا. يا ولدي يا ولد بركه في البنات. ايه البركه في الديمينو واللي يلعبوا الديمينو. واش يديو منه؟ يدي منو البنات. شكون هذه اللي بنات؟ واش بنات فيلات ولا باطيمات؟ انتم دوختوني. قرداشه، انا يظهر لي العفاق يوطو من الفوق، انت مديه الوهران وهو مديك العنابه. المختار. اخويا. وقيلا راك تستنى في عيسى. هي ده يكتب لي زوج براوات. شوف، عيسى ويكتب لك، بصح السي هادي اللي راك هازها معك صباح وعشيه يا ولدي غير يطيش عليك، وانت ما تقدرش تكتب برية وحدك. يا ولدي، عيسى في يده البركه، منين يكتب يجي. صحيحه، عيسى في يده البركة وانت في يدك عقرب. واش قلت؟ قلت لك انتم بكري كنتوا تكتبوا الرابورات contre بعضكم، ودرك ما نعرف انا حبسوا ولا يقفلوا الشركات، ها هذا ما كان. وانا شكون سبابي؟ يا شكون سبابي؟ هم من غير السعدي رجل الروميه. آه يا ربي، يا عنده station تاع l'essence، kiosque تاع ال journal، كل عام يبدل الطاكسي وديما يبكي ويشكي: ما عنديش، ما عطاونيش، محقروني. صح، وعاود الزواج مرتين غير باش يطلع ال costaud، والله ما عرف حاجة هذه. صحيحه. ودرك على بالي بيه واش راح يقول لي، واش يقول لي ايه هادو بكل الخير هذا كامل كان راجع ليك. سبحان الله. كان راجع والله. ليك. كان راجع لي. إيه. ياك بوبي، انتم بالسي ساعد اصرتوا. يا double six، عندك ناس كسر لنا الطابله، وش بيك هذا؟ مش كيما راك، واش هذه 6 سنين من اللي حاوزونا من الخدمة وحنا نلعبوا فوق الطابله ما تكسرتش. اليوم يعني جاي double six خايف يكسرها، يروح هضر مع هذوك اللي النهار طول ما يكسروا لك ويكسروا لنا في روسنا صباح وعشيه. ال double six، كي تكسر انت الطابله انا اللي نخسرها، لكن تكسر تخسر partie، هذا ما كان. هيا روح برك جيب لنا قهوة وكمل المشايخه تاعك مع الجماعة اللي يشتي وصحاب الكرافاطات. ايوا، واش من كارفات؟ تاع بوسعاده. تاع الزبا. قرداش. نعم. انا لو كان ما يجيش عيسى راني نروح عند هذاك الكتاب. وهذاك الاسبوع عنده الناس، هذاك من نهار شاف الضرب الخشين من عند عيسى دورها حروس، ودركا يخدم مع نساء، يطلق ويزوج ويقرا الزهر. يا شكون اللي قال الزمر؟ شكون؟ ها ها. الزهر موش الزمر، حاشاك ودنين البولدون. اه، بعثوا لي التليفون. روح روح، جاك تليفون. انا رايح، انا رايح، انا رايح. قرداش. نعم. يجي عيسى قول له انا سنيتو ساعتي. المختار، راك شربت زوج تيزانات ثاني المركيه. امرك يا خويا، امرك. ايوا. السلام عليكم، صح عمي قرداشه. صباح الخير يا وليدي. صح اخويا. واش هذا؟ عيسى ما يجيش اليوم ولا؟ عيسى ما يجيش، 30 سنة هو تحت الحيط. اي. ومادام هذا الحيط واقف، يلا عمكم عيسى ديما باقي هنا. ايه، بصح طولها شوية اليوم عياش يا وليدي. ياك تعب بابا، والله مقلق شويه. هيا هكا، ايوا. قول لي يا عياش، ابويك ما قال والو؟ تخافش، ما ترجع عليك. قول لي، بعثوا تاع الخارج ولا؟ حاجة ما تغيب عليكم يا صاحبي، ولا تقول رانا متقلين عليكم من الارض. يا ولدي، انا راني متقلق عليك، هذا ما كان الخارج ولا ملة الدخان هذا. وش بيه الدخان؟ خيار الناس اخويا، ايوه خيار الناس. إيه، عنده الحق عياش يا وليدي، الفيزا هذه والله غير طولت هذه بزاف، ها. يعني شهرين وانا نستنى عمي قرداش، والله شهرين والله وتقول والو. إيوا. واذا ما جاتكش واش ناوي دير؟ واش راح ندير عمي قرداش؟ كي نقعد هنا مع الطابله تاعي، يوم ماني طالب غير نخدم على روحي، هذا مكان. ربي يعاونك يا الله وليدي، ينور. ربي يعاونك. هكذاك عياش، والله هو الدخان يدخل دراهم كبار. اه فيه، ولدك رشيد اللي عنده 6 سنين في الالمان، تعرف وين هو؟ هو يبيع الدخان في الحارة اللي ورانا. رشيد بني يقرا. قرا في الشلاطه يا اخي، حوزونا في السنة الثانية ابتدائي كيف كيف. والله وشاف دنيا دنيا، راهو عندي usine تاع الدين، وكل من يقوى ال chômage l'usine تاعي يزيد في الانتاج. صباحكم بالخير. صباح الخير. هيا نوض تقعدي، هيا روحوا يا سيدي، واحد النهارات يعودوا يجيو يجمعوا معانا ويلعبوا معانا الديمينو. هيا تبعني، يلا يلا يلا. صباح الخير يا زينب، واش كاش براوات من عند المعلم ولا؟ هو انا له نسقسي؟ اي باه نتفرج معاكم ولا باه ترهجوني بقهوه نصها بايته؟ اسمعي، انا عمري خدعت حد انا، وزيد عيسى ماوش هنا، هاو المختار يقرا لك البرية نتاعك. Non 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 non، انا طبيب قال لي عينيك مراد، لازم نبدل المناظر. نواضروا، يسمع يقول سيد قرا مع ابن خلدون. انا براواتي ما يقراهم مش اللي اسمهم يبدا بالسي. مال عليك وعلى العفة. عندك. العفة، العفة، ارواح ارواح. هاو العفة قاري وفاهم ويحفظ السر، هيا. وانا منين جاني التمر؟ منين؟ ها. هاي يسرح ودني يقراهم. اش قلت؟ والو والو والو، ولا هو راح يقراهم لك بودليه ولا. والله تقدري تستناي 20 سنه. الله. انا موافقة بعيسى. وإذا عيسى ما يجيش، هيا سيدي ها. السلام عليكم. شكون هذا اللي قال عيسى ما يجيش؟ واش بيه الجيش يا اخي؟ بدلوا له الشيفان اسيدي. انت عبد زيد، واللي يهضر معاك تقول جاوبو حي. واش من خير؟ خيط زبولو يخيطوا لك بيه فمك. واش بيه امك؟ شفت الدخاصة تاع سوق العصر؟ من فمك ولينا في امك، والله ما تحكموش غير. هيا هيا هيا، اقعد يا ولدي اقعد. عيسى، ما تقلقش روحك، او عندي دواء. شوف، القى لي دواه والقهاوي راه من عندي. خلاص يا سيدي. العفة العفة، روح روح معاك، روح روح. هكذا. منا منا العفة منا، هيا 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 هيا، روح. هي وليدي، هذا واش قلت له؟ حتى راه يجري حاكم مصارنون. يا جماعة، أني خايف نقول لكم نلقى روحي هنا وحدي في القهوة. ايه ده بيه ايه. يا ودي قول برك. ايه. قول لي برك واش قلت له حتى راح تابع. يا عيسى، لو كان نقول لك شكون يقرا الزين ببريتها ويكتب للمختار براوات، oui ها يا سيدي. واش انت درت لنا الدودة وحبيتنا نسكتوا؟ يا تقول يا نروحوا بكره. ايه والله ما تلقى شكون اللي ياكل يشرب التاي تاعك، لا في الشتاء لا في الصيف. هيا قول لنا إيه. اش مع والله غير رايحين تحطوني في موقف محرج نتاع الصح. هيا سيدي. من انا واش نقول؟ ها ما خليتني نقرا البراوات المراة، ما خليتني نكتب الرسائل نتاع الدعم والمسانده للراجل، والانتخابات راهم قربوا. شوف، يا تقول يا السلام عليكم. راني نقول، بصح واحد ما يدور عليا. يا هو. يا ولدي، علاه ندور عليك حنا؟ علاه؟ لا انت مرشح روحك لل vote ده، حنا ندور عليك هو. يا راح راح. قلت له المراة نتاعك هي خرجت وحدها من الدار. يا هي. هذا ما كان. هذا ما كان. ينسى وين يظل هامله كي تربهم. والله غير لقيت له دواه يا بن صدر. يا عيسى. واش كاين؟ هاكي تشوفي، مازال ما حليتش، اصبري شوية. واش حسب روحك زهيه ولا؟ وينك يا زاهيه؟ وينك؟ عندنا واحدة برك، ما عندنا الزوج، والباقي copie non conforme. والله يا السمانه اللي فاتت برك وهي معايا. شكون زهيه؟ سبحان الله. إيه، العروس نتاع خليفة الطاكسيون. يا جابها برا في ليلتها، لقاها سيدي، قالك متزوجة مرة مطلقه مرتين. احشم يا طفل، واش دخلك في الامور اللي خطيك؟ يا هو تاني مطلق ثلاث مرات. وعلاه غير هو وهنا ورانا ما شفتوش. الحسود لا يسود، خمسة في عينين الشيطان. يا عيسى، عندي سمانه وانا نستنى فيك تقرا لي البرية. صبرتي سمانه، ما كيش قادرة تصبري دقيقة. ها انا عندي ساعتين وانا نستنى وما هدرتش. ما عندكش عمين. العفة، رحت للدار. راح. رحت كما قلت لي. شوف، وكلت لها جلبانه، قالت fixe. واه عليها المغبونه. والله ما نعرف كيفاش راهي دايرة معاه هذيك المخلوقه. واش اللي مغلوقه هذه؟ يوم الجمعه، البوسطه، مغلوقه البوسطه، إيه. إيه. شكون اللي داروا ال constat؟ هاك رجعت لي كيف هكا تحب ها؟ شوف، يا ستي يا تروحي عند الكتابجي تاع الحروز. هاني سكت. قرداش. نعم اخويا. هات لي قهوة وكاس ماء. واش بها السما؟ الحال راه مليح اسيدي، غير خلاص، ها شوف. يا والسما لاباس عليها، انت اللي les baffes تاعك بازدين. عم البركه، صباح الخير. صباح الخير. كل كش ما جبت لي برية؟ ما جبت والو يا وليدو، ما جبت والو، جبت غير البراوات تاع les impôts وال électricité والتليفون، هذا ما كان. انا التليفون تهنيت منه من نهار ربحنا الالمان. فكرتني بجدي الله يرحمه، هي تاكل كيران تاع الالمان. او انت كنت تكلموا على الواقع، قولي ما خالي شكون فيها. انا ربحنا الالمان جبتها سمانه وانا نتليفوني اللي نعرفو اللي ما نعرفوش. نبارك لهم ويباركوا لي، تقول زاد عندي تراس. والله مزيان في اكتوبر انا والله. بالحرام من نهار زدت انت ما ربحنا ماتش. هاي هذيك بوركينا فاسو هذه تكلخنا 4-0. لا علينا يزيد السمانة من بعد تجيني الفاتورة، نحس فيهم غلطوا، بعثوا لي تاع السوناتراك. ايه، رحت نشكي كي العادة، قال لك سلكهم من بعد روح تشكي. ايوا من بعد سيدي قالوا لي سلكهم بعد روح تشكي. روح تسلك، قالوا لي سمح لنا رانا غلطنا كي شفنا publique. كيفاش، trafic ولا parabolique؟ هذيك هي publique هي يا هيشة. صح. خلينا الزيروات يمشيو. يعني شوف l'intelligence تاع اصحاب البيروات، يعني ما لقاوش طرف حطبه قد هك يكاليو بها الزيروات. يا عيسى. من هذاك النهار حلفت يا التليفون ما يدخلش للدار. عندك حق. شوف لك اللي اني هنا، اني هنا. الو، نعم، هاو هنا. هكا اخويا عيسى. يا هو عيسى، التليفون نحيته من الدار، في لحقتنا القهوه. كيف كيف البرق، دار ولا القهوه؟ béton béton. الو، ها هذا انت يا اخي، فهمتك اصاحبي، قلت لك اذا حاب نكتب لك برية مليحة ارواح لي القهوه، انا البراوات clandestines راني ما نكتبهم. هيا تربح. ارتاح يا عيسى تاه. في اللوطو، هيا دلت من. اني هنا عسعوس اخويا، اني. هات الطابور يسامي الحيط. يا ربي، شوف يا عسعوس اخويا. لمن حاب تكتب؟ اكتب لي زوج براو. البرية الاولى نهني فيها الرئيس. رئيس الحزب بمناسبة تجديد الثقة. والثانية كي نكونوا وحدنا. علاش هذا؟ هذو كل الرباعة نتاعنا وبوكل على بالهم بيك باللي تحب تسند، واحد ما يدير عليك concurrence. هيا روح روح روح، بداني بالاولى، روح روح. بسم الله، الى حضرات رئيس الحزب الموقر. ومليحة الموقر هذا. مليحة. شوف شوف واحدة خير منها، شوف شوف شوف. والمبجل. هيا هيا هيا. ست. واش هي اللي مايلة هذه؟ واش؟ الركبة يا العيفه، الركبة راهي مايلة والحالة راهي هايلة، قال لك في الهند ما تصراش. على بالك في الهند واش يقولوا؟ واش يقولوا؟ كي تصرا حاجة غريبة يقولوا هذه والله ما لعبت في الجزائر. وين رايحة البركة؟ راك تشوف في عيسى بدا يكتب في البراوات، وعلى الاقل تدي معاك زوج ولا ثلاثة يديسر بهم المير. محسوب انا راني خالص عليهم انا. وعلاه ما تحبش دعاوي الوالدين والله؟ خليتهم لك على باقي الحبات يماهم البراوات اللي نديهم رايح نرجع بهم. عمر، عمر، عندك برية؟ اما ما تنسايش نشري السكر وما كانش في الدار. هات هات هات. ماني جاية يدي مصيبة هذا. يخلونا نكملوا من الصبريه هذه. خلاص اخويا خلاص. والله صوص اخويا dossier هاكي ماما في ال dossier dossier dossier. وإن وجودكم على رأس الحزب يكتسي أهمية بالغة في زمان العولمة. مليحة عسعوس هذه، وزيدوا هذيك تاع ان شاء الله باه يحس بلي العمر مازال طويل. هي هاي، وإنكم يا حضرة الرئيس تحملون آمال الجماهير الشعبية على أكتافكم مثلما كنتم دائما وستبقون دائما رمزا وقدوة في النضال والنزاهة. زيد له عيسى اخويا هذيك تاع، زيدوا اخويا زيدوا زيدوا. إيه أنا نزيد وأنت تزيد. زيدوا هذيك نتاع ادلاني ادلاني. لا محمد، هذه غناية وانت راك تحوس على هذيك. هيا عند الله، هاي تبع تشوف هاي الجملة اللي رايحين نختموا بها البرية. ايه ان تجديد الثقة في شخصكم الكريم، هاي جات، ان دل هذا على شيء فانما يدل ان الثقة لم توجد افضل منكم فاختارتكم ما بين ملايين المناضلين. نوح، عاش الحزب وعاشت الديمقراطية. ال double six. نعم. اني نخدم على روحي يا صاحبي. والله سمعت الديمقراطية حطيتها فيسطا. الولفه قرداش. ايه والفهم والفهم. إيه. عيسى. تاخذ راي الديمقراطية هذه شوية نشد عليك الخير، غير طيش عليك على خاطر راهم رايحين يقولوا كذبه مسبوغه بشيته كبيرة، هاني نقول لك. يعطيك الصحة يا عسعوس، هذه برية ومبريه ونص. انا سلكني في البرية والنص cadeau من عندي. خوك retraité والدراهم ما يخصوش. هاي هيا خويا هكا. والثانية اللي من حاب تكسبها. تعرف نصي 10؟ عاود عاود. نصي 10. ما نعرفهاش انا يا المختار noir et blanc. انا نعرف سامية جمال. وقيل يا عسعوس ما فهمتنيش خلاص. ما تقوليش رجعت للطبيعي، لما يزيدوك في ال pension تبدل المراة. والله يا عسعوس درك هذه 4 سنين والله ما بدلت واحد. يا لو كان تقبلها. يا ولدي كيفاش ما نقبلش هذا؟ لقى لي خدمة للطفل بني والبراوه تاع كل عليا. والله يا عسعوس ما فهمتنيش خلاص خلاص خلاص. فهمتك. نونسي زعرم. يا عبد ربي عزرم عزرم عزرم. يا ولدي كيف كيف. راكم تهضروا على الكيف. يا نهار راسنا. هذا لا جال ودنيه كاش نهار يباصينه. عسعوس هاي التصويره نتاعها خويا. ها بوبيه. شوف عسعوس اخويا، قولها الشيء اللي ما قالوش قيس الليلة وسعيد الحيزيه ورونالدو الجلال والبشير ام الخير. والبشير. شكون البشير وام الخير؟ البشير ما البشير بابا. وام الخير امها. علاش هذا رونالدو جوليات هذا خير منهم ولا؟ اقولها خويا اقولها، وزيد قولها ما عندها لها تخير على المختار. المختار هو المخير نتاع المخيرين، المختار هو ال meilleur نتاع الميورات، المختار هو المليح نتاع المالحين. يا ها يا ركحه يدلها. شوف المختار، برية كيما هذه انا ما نقدرش نكتبها لك. برية كيما هذه اللي فيها رونالدو جوليات، يعني البالو مخلط مع الحب، الكرعين مع القلب، هذه انا ما نقدرش نكتبها. الطفلة هذه ما ينفع معاها لا برية لا فاكس. هذه يكتبها لك واحد اللي وجهه الصحيح ومقصدر. هي نقول لك حاجة، عليك وعلى لبنان والدم والركبة. صار هكذا عسعوسه هكذا. انا اللي من في السوق ما خرجت، تشوفني في بيروت. في بيروت المختار في بيروت. يا ابن حرام غير تلقاهم كتبوا ويقولوا هاونا اللي قتل الحريري هاي. هم شدنا المصايب، هاي ايديهم ننصي عشرهم ايديهم. سميرة اقميرة بنت توي تعرف قميرة بنت الرحمونية؟ وين تعرفها؟ يا اخي جيل يا اخي، نهار كامل وانتم ورا الكبار، هوب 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 هوب. عمي المختار، عندك تصويره تاع نونسي عجرم؟ واش راح دير بها؟ لا لقى في الطابله تاع الدخان يا سيدي ندير فور. عاودها، لا لقى في الطابله تاع الدخان. انا نعطيك التصويره تاع الخطيبه تاعي، تعلقها بالطابله تاع الدخان وتخنقها بالسنان. criminel. يا نعطيك تاع مادونا في البلاصة هاي انا. ها واش ندير بهذيك المسخوطه انا؟ واش اي في راي هذيك، في راي في راي في راي. يظل يا جماعة نشوفوا بلاصة في السبيطار تاع جوانفيل والله العثمانية. ليه؟ المختار بدا يديكوني. شكون هذا اللي يديكوني هذا؟ شكون؟ نشوفوا زوز بلايص. يظهر لي. إيه. بابا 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 حبس كبارك، ما تهضرش معايا، ما تهضرش معايا. واش حوسني من الخدمة وزيد تكلحني في الديمين. تا واعر انت. هيا لعب، هيا هبطوا لعب. عيسى نهار حاوزوه من الخدمة وهو في مخه او يلعب contre المدير نتاعو. مالا يا جماعة البلدية نتاعنا خمجت، لازم نديبلاسيو السبيطار تاع جوانفيل هنا البلدية. هاي يا جد المختار، يا زيدة زيدة زيدة. هاي. طفي طفي عليا الغنى نتاع الذري نونسي زعر double six. نعم. هاتنا هذيك اللي سهرنا بها البارح. إيه. اسمع الضرب الخشين كيفاه. يا سميرة، هيا سميرة. واش يا زينب، اني نشوف فيك تدوحي في راسك. عجبك عيسى الزرموني؟ ها؟ يا حسرة، في عرسي غناوها. اييه. دقيقة، واش من عرس؟ الأول ولا الرابع؟ وانا وين نشفى، يجي عندها 20 سنة ولا ايه، قبل ما تزداد سميرة. هاتي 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 بريتك، هاتي. ها. نسمعك والا نخبرك؟ لا لا، سمعني خير. الى زوجتي العزيزه. ايه، العزيزة. هو اللي يقول، اه ايه، هو اللي يقول. قال لك تسمحي لي ما رديتلكش على البرية اللي بعثتيها لي هذه مده 5 سنين، على خاطر الخدمة بزاف في الليل وفي النهار. في فرنسا الناس تدمر، ماشي كيما هنا، مياو ميش ميش. قال لك راني بعث لك 1000 اورو مع الحاج بوعلام، بيعيهم واخدمي ال barreaudage تاع التواقي، على خاطر راني سمعت الارهاب راح والسرقة جات. واشني اللي جات يا عيسى؟ واش ها؟ واشني اللي جات يا عيسى؟ واش؟ ايه، السرقة وتسيب بالجبال عيفة. واش نجيب؟ يا ما تجيب والو، مصيبه. كمل اخويا عيسى، كمل يرحم والديك. ايه، الحاصل في فرنسا ما كانش السرقه. صار انت في بيت ربي تقول لبيك اللهم لبيك وهما قاموا بيك بعد. ايه، هذه سمعناها فوق 20 مرة. اش بقى؟ خليوه يكمل يرحم والديكم. روح اخويا عيسى، روح. راني دخلت للسبيطار. حب سعيد. حبس عيسى. اقرا لي هذا. راني هادي. راني دخلت للسبيطار وقالوا لي عندك مرض الشيوخ. وقيل عنده مرض البشر كيما انا. زينب، راجلك هذا تاخذي رايي، بدليه، غير بدليه. ايه، بطليه، عنده الحق، بطليه. الدخان ماهوش مليح للنساء. قيس. روح روح اخويا عيسى، كمل كمل. راهم سرحوني من الخدمة ورجع السلاك مرة في 4 شهور. شوف لي في الاخر نتاع البرية يا عيسى. ايه. إلا قال باللي راهو راجع باه يكمل الايامات اللي بقاو له معانا. راني راجع باش نكمل الايامات اللي بقاو لي معاكم. راني قلت لكم. هاك اقرا لي هاك. ايه، سبحان الله، هذه عندها 10 سنين هذه. راجل كرشة كلا فطس، ما بقاش. هاني قلت لكم الراجل ماهوش راجع والصاحبان. انا ما بقى لي ما نستنى منه، عليا وعلى يديا والبلديه، ها. وكيفاش درك زين، ترجعي له ولا لا لا؟ واش نقول له؟ واش نقول له؟ على النور اللي عمري ولا قبضته من يد الحاج بوعلام، ولا انا برية وحده داير لي عليها فوتوكوبي يبعثها لي من 3 شهور ل3 شهور، يبدل غير الشهر والعام. شجعيه، ارفعي له المعنويات نتاعو، وما لازمش يحس بروحه وحده. والنساء على واه دارهم ربي؟ وانا من هو اللي يرفع لي المعنويات نتاعي؟ انا راني قاعد قاعد، ها. لو يعرف الصلاح والمصيبه. ابعدها العيفه، ابعدها. خالتي زينب، خالتي زينب، خالتي زينب، باني لا وشي ما يخصك. الحراقه كامل يزوجوا بالعجايز باه يضمنوا الكوارت والحبات. والله كاينه. احكم فمك، احكم فمك، لا نبدا نزرع. هيا ماشي، خلاص خلاص. وش دخلك تا في الامور اللي خاطيك؟ مليح بابا، انا نهضر على خالتي زينب. ها. يعني نهضر على بنتها. والله ربي يهديكم. بعد عليها تظل ورايا. بابا تهلا في خالتي زينب، بابا ما تسكش على خالتي زينب، بابا ما جاتش خالتي زينب. وانت معول على بنتها بتذاكر من ورايا يا ولد. هيا قول لي شكون اللي تدي واحد عنده طابله نتاع دخان؟ يا تكون مهبوله يا فات عليها الزواج. هيا بس. يا ولدك رشيد زوجو عنده طابله تاع دخان كيما انا، واش وكل على بالك. كاينه وليدي كاينه. راسي دبني بدراهمي بسلامة الرجال، جبتو بنت مدير السبيطار. وين ديك اللي فايته 40 ودايره قبقاب؟ انت او على بالنا كامل واش بينكم هي. واش على بالكم واش كاين بيني بين المدير السبيطار؟ واش على بالكم؟ شوف عسعوس، والله والله لو ما انا والله يا المرضى ما يعرفوا طعم اللحم. انا كنت عارف. ها اللي ما عنده الشاهد يموت كذب. لا انا نتكلم على البراوات. 17 برية عقبت بين يديا منو ليها و27 من هذه. قداه البرك قداه. والبرك واش خدمتو اذا ما شمش ريحه فا وتقولوا يا ازيد انا عندي كلام نقوله لك بصح ما يغيدكش الحال. إيه. على كل حال انتم لازمكم راجل في الدار، وعياش الله يبارك ما فيه ما يتعايب. سيدي خدام sérieux ولد فاميليا. كيف بويو كيف. ايوه. حاب يتزوج ويدير التاويل، هذا ما كان. يا ولدي راه هارف على الفيزا وربي يكمل ان شاء الله. يا قرداش. انا درك انا بنتي مخلصة الجميعه هو يعني. يا زينب المشكل ماهوش في قاري والله ماهوش قاري، المشكل اذا ماهوش راجل. حيتها يا عسعوس اخويا، وين هما الرجال؟ وين هما الرجال في زمان اليوم؟ وين هما؟ هيا قول لي خويا قول لي. علاش هذو بلاستيك؟ والله انت راجل هنا تحت. هاي وانا راجل. راجل ايه راجل. الدر نتاع درك تلقى 4 5 يلموا بعضهم في جمعية ويقول لك احنا نمثل المجتمع المدني. اشكون هذا المدني؟ اروح هذا والله. المجتمع المدني يا هيثم هو اللي رايح يسرح لك ودنيك وودنينا الغير. العيفه ماهيش عيشه. هيا خلاص يا جماعة خلونا tranquille وخل المختار سيدي. والله سيدي شوفي الخميس هذا رانا عندكم في الدار نخطبوا سميرة العياش. خلاص الخميس هذا فيشتا. ايوا انت كل خميس فيشتا ولا؟ فيشتا فيشتا فيشتا. مليحة مليحة مليحة، هكا يجيب لنا نونسي جعر متغني. يا ولدي يا عشرم عشرم عشرم. يا ولدي كيف كيف. مازالكم برك مع الكيف يا نهار تباصيونا. يا روح يا روح يا سي عيسى والله غير نسيتك خلاص. هاي جاتك مريه منين اخويا؟ من عند les finances. les finances. انا يا double six. نعم. عشاك الليلة وعندك. هيا. درت الكلوبيا بالكرعين وحره. نعم هي. قلت لها وحدك هنا في اللوبيا لوبيا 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 لوبيا. يا الخير يا عيسى. نعرف اخويا معيطوا لي les finances واش يحتاجوا عندي؟ ما عندي usine، ما عندي import export. نقول لك يا عيسى لازم تروح لتم وتشوف بعينيك. غدوه الصباح نكون عندهم. ايوه. عمي قرداش. انا وليدي. معليش ندخل داخل تليفوني. روح روح. زعما هذا يعس في الليل على الطوموبيلات باه ما يسرقوهم، هو خايف يسرقوا له التليفون. يا ولدي هادو ذر على رواحهم. ايه قال لك هيبة الدولة. وين هي هيبة الدولة عيسى خويا هذه؟ وين هي يا رحم والديك؟ ما تفكرنيش ما تفكرنيش، خليها على الله. قالها عبد الحليم. اها او قالها فريد القطرش هذه. كيف كيف طرش الله يسمع هذه. ولا؟ والله ما تحسي، ما زلتي في حوايجك وما تغربك روحك وتظلي تشغلي فيه. ما تنجح ابن. هيا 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 نكسر لك فمك. ويحييهم. اسمع انت، قداش المرة نسيت ما تجبدش سيرتنا قدام بعض حتى نعود انا معاها في حل وقت. يا قلبي زربني ونساني ما حكمتوش. اسمعي، راجل مكره مريض وراجع من فرنسا. ايه هو حنا لازمنا راجل في الدار مختار. مصري قالها قداش؟ قرداش؟ قداش؟ إذا عمي قرداش قصدو عليك المختار ما سماش. انا والله ما فهمت فيها والو، ساعة ساعة المختار يتخلطت. ايه وين كان لازمنا راجل في الدار؟ ايه. علاه شرط يكون انت بالذات؟ واش بدك وكان لقيتي خير مني؟ لا لا ما تفهمنيش غلط، انا قلت انت مازال عليك الحال حتى توجد حق السكنة والزواج. وعلاه داركم؟ اش بها دارنا؟ نقعدوا ايامات في داركم، ها، ومن بعد نديروا demande sociale وكي يعطيونا سكنه نروحوا لدارنا الجديدة. علاه داركم ما تكفيش؟ دارنا راهي كي باطا تاع السردين، والله لك بالكو رانا ملاح. عياش، واش رايك لو كان نديرو مشروع مع l'ANSEJ؟ على هادو يمولوا مشاريع تاع الزواج. اها ما فهمتنيش. انا قلت نديرو معاهم مشروع، هما يعاونونا وحنا نعودو نخيطو les pyjamas تاع الاولاد. هادي ما تكون غير دبرت امك هادي. واش بها ما تاني؟ علاه البلدية ما بقاش commander عليها درابوات اللي علقوهم في كل فيشطه، وكل عام commande كي الوان اللي ضل يميلوا جماعة ولاو عيساوه ياكلوا الوان كي يتهولوا. ايه انا ما مسكينه صح، المير اللي يجي يخدمها بصح واحد ما يعطيها حقها. روح اسيدي قول لي انت واش من مشروع تخدم فيه؟ درك نقول لك، نديروا مشروع نخدموا القش نتاع النساء. عندك les robes de soirée، عندك على بال chemises de nuit، عندك ايه خمار. وعلاه ما ديروا الشركة تخدم بيجامه تاع النساء والرجال والولاد، وانا نعطيكم les adresses وترجعوا تبيعوا par correspondance. ايه واش من ريح جبت معاك عمي البرقه؟ ايه يا وليدو، الريح اللي تسنى فيه مازال ما قطع البحر ويهزك في بابور. عمي البرقه. انا بنتي. سامحني حبيت نسقسيك. تفضلي. تقدر تجيب لنا l'adresse تاع l'ANSEJ؟ نقدر وندي البراوات اذا حبيتو. عياش هاي جاتك برية. برية ليا؟ ما حبيتش نقول لك برك، من بعد نروح ديها. هيا بقاو على خير. صحة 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 عمي البرك صحة. انا تاني نروح، راه عليا الحال. استنى استنى، اش بيك مسروبه؟ غدوه غدوه نفهم. روحي. سميرة راني جيت، راني جيت. اسمع انت. نسقسيك. انت قداه نبغي تبعث لي في السمانه؟ يا وانا والوحش يا العمر. مالا انت هو اللي مخيط يا راسك. كيفاه؟ شبيه هادي؟ يا ويلي عمري كنت انا مخير، انا مخير. يا والمخسر يقول انا سي عجرب. شنو ما يكونش؟ الله يا البرية، عمي البرقه، عمي البرقه. وشي هبلت ما تقدرش تقول بابا، ما راكش غير بابا، انت خويا، انت صاحبي، انت كلش انت. وشي جات؟ البسها يا عيسى. وين هي؟ شوف. غدوه يا خويا، غدوه غدوه. شوف، غدوه نروح لفرنسا، ايه فرنسا، l'Allemagne، من l'Allemagne الانجليز. Nous avons le regret. شكون هذا اللي قال لك باللي عطاوك الفيزا؟ يا البري عندك يا بابا. شكون اللي قراها لك؟ انا اللي قريتها. تقرا العمى يميك. قالوا لك نتاسفوا ما نقدروش نعطيوك الفيزا وتقدر تقعد هنا تبيع الدخان والشين. بالسنة الثانية ابتدائي تروح لفرنسا احكم. تسوى كي تسوى هو هادو ما يعرفوا غير اللي يلعب معاهم الغميضة. انا من غدوة راني حراك. الكوارطو لاباس عليه، صحابي الكل راحوا داروا كوارطو ولاباس عليهم، وانا هنا نقعد هنا ما تحيت حتى غير شوية انني رايح. ما انا باباك واش يقول؟ 30 سنة وانا تحت هذا الحيط، 30 سنة وانا مع هاد الداكتيلو، رجعت نعرف الناس حتى هو السكانير تاع الناس اللي حضرتو الدولة يجيني، واللي حضروا المير ولا الزوان المير يجيني، واللي راجلها هرب عليه على فرنسا تجيني، واللي حوفوه من الخدمة واللي حوف على الخدمة يجيني. بصح واحد ما يعرف عيسى. عيسى عمره ما التبرية يشكي فيها بابو، همه من هموم الناس. عندي طفلة لا زواج لا خدمة، مريضة مطيشة طول العام البراد. علاش يا ربي علاش؟ علاش الناس ما تحبش بعضها؟ علاش؟ هيا يا سي ابراهيم، يا ربي يا سي ابراهيم. نعم. الشعب يا كون صادرتي. هيدر لي يا سي المختار، مازالت فيك الريحة تاع الحزب العتيق. او ماشي غير تربينا فيه برك. أيوة. او هذاك هو البزو الاول. اسمع اسمع، هاد الناس هادو لازم يتقلعوا كيف الحشيش. ساعة حشيش ساعة كيف، قولوا لنا واش راكم تغرسوا. يا ولا حشيش اللي هضروا عليه ياكلوه الغنم يا هايشه. شوف يا سي ابراهيم. نعم. زين. واش بيها؟ في هذيك اللي تخيط العلامات البلدي. اي. يا خويا سلكوها سلكوها تفت علينا. هيا بنتها سمير. يا سي المختار ما زدت في طبيعك، ما تبدلش. والله ما كارك يا سي ابراهيم، والله حاطها كي بنتي. يا سيدي لا علينا، من غدوه تجيب الملف نتاعها وحنا رانا هنا. هي. لو كان ما نعاونوش حبابنا كاع الفايدة نتاعنا. صح صح. وحنا تحسبونا من حبابكم الله من عديانكم. ارواح يا وليدي ارواح. عندك ال permis؟ لا ما عندي permis، ما نعرف نصوت. تقدر تهس 24 ساعة على 24 ساعة. اي بزاف هذه. تقدر تحكم لنا standard تاع البلدية؟ لا بابا قالت لي كلمة كلمة. من واش تعرف دير يا وليدي؟ نعرف ولاد ال quartier واحد واحد من التيريتو حتى الترمبوح. هيا سي مختار. هيا. حط الدر تخليك در. هيا روح روح سي ابراهيم. ابو در شكون؟ ايه رجال الله الله، كانوا كيقولوا كلمة الحجر ينطقوه. والله هي العيفه تسكت تسكت وكي تنطق تقول كلام صواب. واش اللي صعاب هذا؟ واش اللي صعاب؟ ايه خلاص شكرتك دقيقة وليت شالي. العيفه باش شكون اللي كره هاد ال moto؟ وانا بوطو ثاني هذه، وانا moto هذه. اي ال poteau ماشي ال moto. ال poteau ماشي ال moto. والله سي عيسى يا خويا لازمك جلسه مع سيادة التلميذ. ايه واش كاين؟ اربح عسعوس اخويا، اربح اربح. شوف عيسى اخويا، انا باغي نقرب القلوب لبعضها ونطيح بالزول الرحمة. ايه وين هو المشكل اخويا؟ ال maire هذا نتاعنا وحنا اللي فوتينا عليه، ها ما كان حتى مشكل، وكثر خير وسيدي، ياك خدم التروطوارات، دار électricité قدام الدار نتاعو، وكثر خيره. ما طلبناش منه اكثر من الشيء اللي وعدنا به. اسمع، واش تقصد يا سيدي؟ واش تقصد؟ ما نقصد والو. مختار قال كلمة وانا جاوبت. هاي. بصح كمواطن عندي مطالب، اولها الكرامه. ولا كاش واحد عفس عليكم؟ ايه، attention، واه اذا وصلنا للعفيس هنا القضية ترجع قضية نيف. اذا وحيد دايرينو العطيس، ناس اخرين نفهم هو راس مالهم يا شيخ البلديه. يا عسعوس اخويا، سي ابراهيم عمره ولا شرح واحد بكلمه. هذه صح، عمره ما شرح واحد بكلمه، ما عنده حتى كلمه. يا سيدي، طلبت حاجة ما عطيناها لك ولا؟ عيسى الحمد لله، الحمد لله، عيسى ما يطلب والو. واش هو البراوات اللي بعت الكل عمرها ما عرفت جواب، لا من ال maire لا من l'adjoint maire. لما يكتب لك مواطن يا شيخ البلديه، جاوبوا صاحبي، هذا من حقه، وان شاء الله تقول له تزد معاهم. يا عسعوس اخويا، الكلام هذا ما ينقال في الزنقه، ما ينقال في الزنقة وقدام الناس. يا ما تقالش في الزنقة وقدام الناس، وين حبيتني نقول؟ واه les bureaux climatisés ونشرب تاي بارد وكاسوس سخون، والفاتوره خارجه من الخزينة نتاع البلديه. ايوا، شوية حلويات وميرانق للدراري راح تحاسبني عليهم؟ هذه provocation هذه. شكون جات ال convocation عيسى؟ شكون؟ هذه راك طحت فيها قد انا يا العيفه. Les finances قالوا لي راك قاعد تخدم وما سلكش في الغرامه. لازم تسلك الغرامة من نهار بديت تخدم الضرب، ومن بعد ربي يسهل عليك. في كلمة واحده، راني chômage. سخفت على الفرماج. لا، انا فارغ. راك ضربت على اليد اللي ياكل فيها الخبز. يا سي عيسى. نعم. يظهر لي عندك مشاكل مع ال finances. ما عندي حتى مشكل. ياني هنا خويا، اني هنا نعاونك نحلك مشكل وخدم، انا الضامن يا سيدي. اي، وانتم تقولوا سي ابراهيم ما دار والو. وما تفهمونيش غلط، صح؟ انا ما جيتش هنا باه نحاسبكم والا نسبكم، انا جيت باه نخبركم ونقول لكم بلي هذا الحيط وربما هذه القهوة ثاني بعد ايامات راهم يرجعوا حفره. حفره؟ كيفاه كيفاه حفرة؟ اسمع اسمع، هذا الحيط هذا هو عندهم ماليه. اسمع اسمع، عندهم ماليه ولا ما عندوش، قلنا هذا الحيط يريبيريت، ومولاه اللي في الالمان راه عطى الحق للبلديه باش تصرف فيهم بالكوار. بالكوار، ايه بالكوار. اسمع، مالين هاد القهوة هاد راهم هنا حاضرين من البول الجد، واللي عنده كار يبينوا وسيدي، يبينوا يبينوا. ماشي اخويا، راح تكذب ال maire ولا؟ سبحان الله. ولا ريفو على وراح نتكاو على حيط البلديه. اسمع اسمع، الجماعة تاع الاثار وتاع اليونسكو راهم قالوا لنا بالك تقربوا لهذا الحي. انا هو المسؤول، لا جمعية الاثار ولا جمعية اليونسكو ولا جمعية هم يحزنون. قلنا هذا الحيط يديري، انا اللي خبرتكم وقلت لكم، وكل واحد منكم يدير حساب. هيا سي مختار. هيا سي ابراهيم، هاي هاي، روح تبع سيدك، روح روح، تبعوا تبعوا تبعوا. شوفوا يا جماعه، خلينا منه، الحيط هذا ما لازمش يريد. البلدية تاعنا فيها 70 شهيد مسجلين وترقوا بهذا الحي، وانا اللي كنت نجيب ال mandat ننساهم. بالعقل يا البرك، بالعقل. شوفوا يا جماعه، هذه خطه مدايرها ال maire وصحابه. اسمع اسعوس. كل كره هاد ال machisme. هذيك مولاتها امراة. كبيرة ولا صغيره؟ 18 19 تاع درك. يعني بابيش لو عندها على من معولة هذه، انا نقول لك. امشينا، الله عليك. شوف عسعوس، شوف اخويا، مادام رانا وحدنا عندي هضره معاك. ازرع ينبت وخلينا من البروتوكولات هذه. والله يا عسعوس اخويا، سي ابراهيم راه متغشى. انا يتغشى عليا، وقبيل قلت له واش نخمم. انا هكا ما نقدرش نتغير في اخر عمري. يا عسعوس اخويا تاك ما تعرف سي ابراهيم. هذه صح، تاكلوا مغرف واحده. يا ريت تجي تسقي معانا، قصدي نتعاونوا. شوف يا عسعوس، والله ونحطوا يدينا في يد سي ابراهيم بالحرام يا البلديه هذه نتاعيا خير من نيويورك. واش قلت؟ ايه واش طالبين مني؟ الحق هو، شوف يا عسعوس اخويا، 50 60 بريه في النهار والله بزاف، 5 6 يكفيو. ما عندوش الوقت باه يقرا مكون يا عسعوس، المسؤوليه صعيبه صعيبه، هذه اجتماعات هذه رينيوات، والله ما يقدر يقعد دقيقه مع العائله نتاعو. ماشي السمانه اللي فات مسكينه بكى في حجري. توحش الكرومه والقطليط. يوم ما بيكش الكرومه والكوطليط يا عسعوس. يا ودر داروا به rapport على ال transport اللي ما عندهم، شوف ما كفاهش هم الكبار زادوا هم الصغار. انا قلت له شوف يا سي ابراهيم، فالعودة لهم ال transport يا ودر لهم ال fourrière وحطني انا مسؤول عليها وتو. الاولاد هذوك انا اللي كتبت لهم ومن حقهم. في نيويورك يا المختار ال maire مداير ال transport من المدرسة للدار ومن الدار للمدرسة. سبحان الله، والله هكا بعد حبيت سي ابراهيم. ايه خمم هكا. ايه يعطيكم الصحة، بارك الله فيك. شوف روح لل maire قول له وعلى سنك هذا غالية سي ابراهيم، انت ما تعرفوش والله ما يطلقك والله. في الحيط. شوف يا سي ابراهيم، اروح اروح. شوف هادو تاع الجماعة بايفوطيو عليكم. روح روح هاك قدام الشيخ المختار، الشهر الجاي ندير ال parc باسمك. روح. يعني قلت لك يا سي مختار هذا الانسان ما بقاش معاه كلام، كل نهار 50 60 بريه الناس الكل تشكي. يا سيدي في البلاد هذه ما كاين غير البلديه تاعي انا ولا؟ والحل اخويا، والحل والحل. غير يقدر روحو ويحبس يكتب البراوات يا الحلول كاينه ما تخطيش tout dépend عليه. ريق روحو اللهم فبارك، ما ريقوش روحو قسما عظما نقلعوا به بالحيط. وخممت لها مليح يا سي ابراهيم. لا ولاني. اللي تشوفوا اخويا انا معاك، اللي تشوفوا. روح روح. شو هذا؟ وش صار هذا؟ شو ما كان والو؟ ما كان والو. ادخلوا. با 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 با. يا عيسى يا عيسى يا عياسة هادو ولد باباك وين راحوا هادو؟ وين؟ هادو برد double six double six ال double six. وينك يا قرداش؟ يا قرداش عمي قرداشه. شو هذا وش صار؟ ايوا تشوف هذه حاجه مليحه هكا باه واحد ما يحتاج وما يطلب والو. التاريخ امانه في عناقنا يا سي المختار. طبعا طبعا طبعا. ملا حابين تريبوا الحيط والقهوه وتديروا متحف للتاريخ ونصب تذكار. مبروك علينا سيدي. ايه وحنا وين رايحين نروحوا؟ انا ندخل المتحف. ايوا الداكتيلو يحطوها على النصب التذكاري وانت يعطوك الحيط تاع البلديه. يا عسعوس راك غلط، وهذا الكلام راه خطير وخطير بزاف. نعم مانيش غلط يا المختار. اذا حابين ديروا متحف للتاريخ لازم واحد يحرصوا، واذا حابين تحافظوا على الذاكره لازم واحد يصونها. على الاقل كنتوا تخموا عليا 30 سنة وانا تحت هذا الحي، كنتوا تحطوني عساس. شوف اسمع اسمع يا سي عيسى، تعرف كرسي البلدية راه عاد يخدم غير معاك، كل نهار 50 60 برية، الناس الكل تشكي. يا سيدي ما كان حتى برية واحدة تقول يعطيكم الصحة على هذاك المشروع ولا على هذيك الخدمة. اصبر انا واش اخويا جيناك من المريخ ولا؟ على حسب الحطه هذه يقدر يصير. انا نقول لكم علاش حابين ديروا متحف للتاريخ ونصب تذكاري. قول لنا سيدي، قول لنا. يا قول لنا خويا، قول لنا. عيسى عاد يديرونجي، عيسى اللي تحوزوه، تحوزوا عيسى l'écrivain public باسم la République. والله ما يتسعى الا تفسير واحد، وهو مصلحة البلاد والأمة والشعب. مليحة غير موسيقى هذه. ما لا نقول لكم من اليوم انا هو عيسى التسونامي. شكون هذا عيسى التسونامي هذا؟ ها؟ على حسب ما يقول واسي ابراهيم وحده اقتل 70 واحد، غير تحصرت عليه الحية اجبدها. عيسى التسونامي يا ميرنا الزاهي والباهي، هو كيما فيضان باب الواد اللي رايح يديكم في زوج. شفت سي المختار وانت تخرب الحملة مديتك وانت تخرب. اسمع اسمع، خليتكم تكلمتوا وقلتوا واش بغيتوا، وانا قراري مانيش راجع فيه. قلت هذا الحيط يريب يريب، ومن غدوه البلدوزير يخدم خدمته. هيا سيدي، هيا سي ابراهيم، هاي هاي. الناس راهي ترمم وتكتب في التاريخ تاعها، وانتم راكم تهدموا. عيسى عيسى عيسى، شفت التلميذ خارج من هنا، واش حاكمه والله؟ حاكمه في خيط راشي، أربعة رايحين يريبوا الحيط والقهوة، ومن غدوة يعدي عليهم البلدوزير. شوف يا سيدي البلدوزير، ما انا هنا قاعد ونخلي البلدوزير يريب القهوة على راسي. هاي يا سيدي، وانا ثاني راني معاك، وانا مع البلدوزير. يا ولدي يا ولدي، البلدية راح دير متحف تذكاري، انتم خبطوها ودرتوها ومانيش عارف انا. شوف يا سيدي، البلدية حابة دير متحف تذكاري هذا مثلا، وما لقاتش البلدية وين دير متحف تذكاري غير في هذه البلاصة. يا المختار، هذه البلاصة من بكري معروفة بقهوه الصاوش، الله الله، يجيو الناس ليها ويفرغوا قلوبهم ويزهاو. ها وكي تبنيو متحف واش رايحين يقولوا؟ يقولوا متحف الصاوش؟ يا وعيب عليكم، يروحوا يشوفوا بلاصة اخرى، ارض ربي واسعة يا المختار. يا قرداش، كيما يطير الزوج يطير عيسى، هكا دبروا عليه، قالوا له تسكت عيسى يسكتوا المواطنين. صح عيسى، هادو معولين تاع الصح هادو. يا معنا ايه، هو نزلني معول. تبعوني للقهوة. يلا يلا هيا شكرا. طولتها سي مصطفى، والله طولتها والله. لا لا وين؟ لا والله. هيا هيا، هذاك هو العصا هاك هنا بعد حل عينيك ومن بعد خاطرك خاطرك. قرداش يا قرداش، هيا خويا لم لي المواطنين بكل. يلا double six. ها يا بابا ابدا زمر نوض الناس ترى. يلا يلا هيا قرداش، يا سيدي با، هيا هيا يلا بركة. هيا العيفة يا العيفة، هيا هم هناك كلها، هناك كل هم هناك. صحيح خلاص. أيها الناس، بابا شو بابا، والله تقول في فيلم الرسالة أخويا. اليوم وغدا يا قريش. ايه يا سي عيسى، الله يرحمه اللي دارها. الله يرحمه ويوسع عليه. وسكت علينا انت، خلينا نسمعوا. واش كاين انت؟ كي نهضر على الرسالة ما عجبتش الحال، على هنا واش خدمتي؟ نجوك بالصوت ولا؟ يا البرك يا خويا، بالعقل برك، عيسى بدا يتكلم. كذا هذا. بالعقل يا سيدي. هيا، يا سيدي. برك. خلاص خلاص علي خلاص. واش نعطيك تصويره واش؟ روح اخويا عيسى، يرحم والديكم. أيها الناس، يا أهل النية والتعفاس، الحالة راهي بدات سياس. ياس، انا عمري ما سمعت بالكلمة هذه. التسياس يعني دخلت السياسة في السياسة. وإذا ما فهمتيش، السياسة دخلت في السوسة، يوسوسو يخربشو يزقزقو، c'est bon هكا. روح روح اخويا روح. شوفوا يا جماعة، مادام الحالة بدات السياس والناس راهي تخلط وتجلط والماء راه بدا يجري تحت رجلينا، هذا ال maire كي شاف روحو قالوا يا مات ويروح لهنا، قال لك نريب الحيط والقهوة وندير متحف للتاريخ ونصب تذكاري. لا علينا سيدي، الماء راه بدا يجري تحت رجلينا وراهي مبنية على روسنا، كي نقولوا روسنا ونقولوا دروسنا، قادرين يتقلعوا في أي وقت. هاد ال maire اللي مشينا معاه نهار ترشح وعدنا ب 700 واحد. صغير كاينه منها صحيح. انا اللي قال لي غير وضع عليا برك ونسلكك في هذوك الفاتورات نتاع الاعلانات. ايه هو انا يا عمي عيسى بنته واش قالت لي؟ قالت لي روحي لبابي يخدمك عنده في البلدية. وانا خويا عيسى قال لي نعطيك الارض وهو هبير يدي القهوة. ايه هو انايا قال لي ندير لك les affaires مع l'ANSEJ بسمبري، قال لي votez عليا برك. ايه انا ما طلبت منه والو، هو ما طلب مني والو. تهنيت. شوفوا يا جماعة، كاين شيء اللي لازمكم تفهموه أيها الإخوة أيتها الأخوات. وين هما الاخوات؟ ما كاينه غير زينب وبنتها. يا وعلى بالنا مدامة. والله يا سيدي. مدام. يا روح اخويا عيسى. شوفوا يا جماعة، ال maire هذا راه وعد ما يحملش الناس اللي من حقها تشكي وتبكي. جا هنا وقال لازم نكسر لهم الجهة اللي يشكيو منها، حب يكسر هاد الداكتيلو اللي يتشفى على عام سيزي دو ويريب هاد الحيط اللي يشفى على مازينيسا. حنا هاد ال maire هذا كنا حاسبينه ولد فاميلة. وعلاه اللي خاف على ربي يربح. والله كاينه. شوفوا يا جماعة، أنا عندي راي، وهذا الراي رايح يهنينا من هاد الناس ضربة واحدة. رايك مليح يا عيسى، هاتوا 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 هاتوا. اسمع، أنا اللي نقول عيسى عيسى رايح يرشح نفسه maire. ايه انت ولا هذاك وثنين البودوس؟ وثنين امك يا وجه النخاله. عياشة. اي والله غير عاد يسمع يا. عاد نسمع امك. نقول لك ايوا على بالو بكلش. على بالي. تقول له امك يريب فمك. احكم منك. شوفوا يا جماعة، أنا عمري ما خممت باش نولي maire ولا adjoint maire. أنا كيما نتوما نجري ورا الخبزة، بصح لما شفت الخبزة في الدين مسؤولين ما يشبعوش، قلت يا أنا اللي غلط يا هما اللي فايزين. لا اللي عندك الحق عيسى. صح. معليش لا علينا، مادام راكم قابلين رايح نوزع عليكم المهام. ايوه ايوه. قداش؟ نعم اخويا عيسى. قداش مسؤول متكلف بالانتخابات؟ زينب متكلفه بالاتصال بالنساء من باب الباب. سميرة السكرتيرة نتاعي. بابا. ابوي. ابويا. ابوي. نقعد معاك العونة في الكوارتون ورا. عياش مسؤول الاعلام والدعايه. اي اي، رانا بالصدادون. هو ناس عيسى كيفاه؟ نسيت. يا هاو انطق، هاو رجع مواطن صالح. انت تروح لهادو اللي ضدي، تدخل في وسطهم، لما يقولوا كلمة تقلب انت هذيك الكلمة وتدير l'axe des axes de l'inflax. وتقلب عليه من حاله. واش من دلال؟ هذيك هي، هذيك هي. وحنا خويا عيسى جيناك على العين العورة والله. انت يا double six وصاحبك هذاك اللي ما يبانش، الديمقراطية والزرنه تعلقوا les affiches، يعني اللافتات. انت يا البرق تدي البرنامج تاعي وتوزعوه على المواطنين. وانا عمي عيسى نسيتني يا ولد. انت يا وليدي تبان غير في الليل، تقول عليك بزغوغ. دبر لي خدمة في النهار نبان في النهار. تسمى تخدم في النهار وفي الليل. نعم. تقدر تال الشناوه اللي راهم هنا في الجزائر. ما انا نقول لك حاجة، انا نفوت على عمي ابراهيم. وانا عيسى. انت روح قول للمير عيسى تسونامي راه جاي. تسونامي. تسونامي نامير اللي رايح يرحيك ويرحيك معاه، يلي الصباح معايا والعشيه معاه. روح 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 يزيد لك لوطيره وبرطمان نسيبتك. الدعوة يتزيرت يا عسعوس، تزيرت. مزيرة عليك وعليه. خوك عيسى ما عنده كرش ما يزير روحه. ها سلوكي كورزبان. انعل الشيطان يا عسعوس. ينعلو ويخزيه ويلعن حبابة وصحابه واللي واقفين عند بابه. يا المختار يا ولدي روح، ما على بالكش باللي عيسى راهو جاي ولا؟ وانا ولد عيسى السير. روح مختار، روح خلينا نخدموا، روح ماضي. هذا نخدموه. اسمع اسمع يا سي المختار، يلزمك تخير يا معانا يا معاه. سمعت ليفا واش قال لك؟ يا معنا يا معاه. كيف هذه يا معاكم يا معاها؟ يعني يا مع الاخرين يا مع اللي يكتب لك النانسي 10 والفاهم يفهم. هاي يا عمي المختار السهم، حنا عندنا خدمة ما عندناش الوقت. هاي هاي هاي. وزيد قول للمير تاعك الا احتاجنا رانا واجدين. واش دخلك انت في اللعب اللي خطير؟ هاي الهضرة تاع الصح. هاي انت ما فهمتيش سميرة واش حابة تقول. هي قالت له اذا احتاجنا المير رانا واجدين بقى نخلطوها عليه. هنا عاد هكذا اما لا بنتي ونص. يا المختار يا ولدي روح. لا الشبر نتاع التراب ياك مديه معنا ولا معاه؟ معاكم معاكم معاكم. يا المختار. اي اي الكفن. ايوه. او بلا جيوب. روح للمير قل له قال لك عيسى تسونامي الحرث دوام والصبع وام والفاهم يفهم. روح روح جدك وروح من فرنسا وجاب لك بالطو. روح يا حمادك، راكم معولين عليها. لا يا روح سميرة سيدي. هيا اسمع خلاص. ها والله ما عندك والله. أكثر يا ربي هذه قاعد. هيا اسمع، هيا خليونا روح روح يا بابا. درك نقرا عليكم البرنامج. روح يا بابا روح. خلاص. أيها الناس اسمعوا ولا تخلعوا، وكلوا الجلبان ولا تبلعوا. شوف العيفة، لما الزعيم يتكلم الناس كل تسكت. وعلاش ربي دار الناس ودنين؟ حاضر يا زعيم. Repos. عيسى خويا كمل سيدي الوقت، الوقت عيسى. شوفوا يا جماعه، ما لازمش نعطيوهم من وقت. هم عندهم الطوموبيلات والحبات، واحنا عندنا حب الناس وحب الحق. زينب، من اليوم نحبك تدوري على الديار بكل من باب الباب. عيسى تسونامي، عيسى تسونامي. قرداش. نعم. تجيب لي ال renseignements على ال maire تاعنا من station service للشي اللي داروا على ظهرنا بكل. علي يا خويا عيسى، علي عيسى. لازم الاسم نتاعك يولي مسموع ويعود يخوف هنا ولهيه. لا هنا غودزيلا. عنده الحق قرداش. ايوا، هادو اللي هنا يدخلوا في قشورهم اذا جاتهم حاجه من فوق. ايه. ما شوف يا جماعه، ما لازمش الاصوات تروح بعيد. وين تروح يا سعود؟ تروح المريخ نجيبوها. هيا يلا كل واحد. هيا يا جماعه، هيا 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 هيا. قرداش. نعم اخويا. هات لي قهوه يمشي فوقها قرلو. علي يا خويا علي. واش لحقك الصهد ولا؟ سعود يا خويا، لو كان غير ندبر لي بلاصه معاكم. يا نكار الخير، تروح راكب وتجي تمشي يا. هي 10 تاع 40 سنه يا عسعوس، 40. هادي صح، عرفتك نهار حكموك تسرق في الروض نتاع الكاميوات تاع البلديه، وانا اللي درت ال rapport. يا عسعوس، الوقت هذا كنا در، وكما يقول المثل الصغر يغر. الله. ما زلتوا ذر، ما تغير فيكم والو، الشعر برك بياض. والله عسعوس اخويا هكذاك هكذاك وكبرنا شوي. وصاحبك ال maire؟ صاحبي فين هذاك صاحبي؟ او الزليتو بعد يا ولدي، بعد ما عرفت باللي عيسى رايح يرحيه. يا ولدي كنت نخدم معاه صوالح صغار، هذا ما كان. تسمى الشيء اللي ما قضيتوش معاه حاب تقضيه معايا. شوف اطلب راني واجد ورك الحمد لله. الولاد كبرتهم، درت لهم السكنان الحوانت، زوجتهم، وانا راني عايش بلا retraite والحمد لله، الحمد لله. نقول لك روح لل maire قول له قال لك عيسى يا بلاك تخلي شي من وراك اللي يقدر يدخلك الحبس. ايه عيسى، والله هاك تهضر تقول عليك déjà maire يا ولدي، خلي حتى ينتخبوا عليك الناس خير، هذه نقول لك. واش دخلك الشك ولا؟ لا يا خويا، والله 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 عيسى راح يولي maire. يا خويا واش دخلك؟ وانت واش دخلك؟ انا هذا قرداش المستشار الاعلامي نتاعي، واش دخلك؟ هو انا هيا هيا هيا. قرداش. نعم. نعدل روحي وندير التصور ونتلاقاو في البلديه. خلاص يا عيسى، نبلع ونلحقك. بركه، وين الانتخابات هذو؟ وين؟ تبعنا بعد تبعنا. وانا راح نفوت على عمي ابراهيم. والله ما كان انا عيسى. Double six. هيا هيا هيا. شايف وعادم. فوطيتو بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. انا Double six. بعت لك يا روح يا ربي. يا ربي جيبها في الصواب يا ربي. واش عمي قرداشه؟ وليدي. واش مازال ولا؟ مازال، هذا وين راح نشعل الراديو. راني جاي، راني جاي. هات معليش. إيه. واش قرداش؟ مازال؟ مازال. دير القهوة دير. ما قال والو. مازال العيفه مازال. السلام عليكم. سلام قرداش. الله قرداش. ها مسكين عاد. مخي مليحة عندكم قرداش. ما نعرف يا وليدي. مليحة. فوتيت ورجعت. هاي. انا مليحة. هاي من عندي. هاي هاي. صحيت صحيت. هاي تهضر انت يا سيدي. والله تقول راني فوق الجمر. هذا لك صح. لا باس لا باس. اي ما شوية. زيد زيد. تجهيزها السيدات أيها السادة، قد تمت عملية فرز الأصوات في أغلب بلديات الوطن، ولعل أبرز حدث شهدته هذه الانتخابات المحلية هو بروز ظاهرة انتخابية مثيرة ورهيبة وساحقة تتمثل في شخصية الكاتب العمومي لبلدية أم البطن الذي اشتهر خلال هذه الانتخابات باسم عيسى السنن. عيسى الترابي مفضلا. لعل عيسى الترابي، ما رأيك في النتيجة التي حققتها؟ النتيجة ما حققتهاش عيسى وحده، حققها خالتينو اللي ناضل معايا أكثر من 30 عام، عايش مع الناس، نعرف همومهم ويعرف همومهم. الفضل الأول يا أخي يرجع لهذه الحالة وجميع الناس اللي وقفوا بجنبي. هل يا عيسى الترابي نجحكم في هذه الانتخابات هو نتيجة وجودكم دائما وسط المواطنين أم هو نتيجة لبرنامجكم؟ شوف يا مواطنين، راني فاهم، أنا مانيش نتاع التروطوارات ولا تاع الخطوات اللي هو من حاجة ما مخرجة. أنا جيت رجلي المسافة الحقيقية نتاع المواطنين. شوف رصيد سكنة مثلا نقضي عليها ضربة واحدة باه ما يبقى لا trafic لا بيع وشراء ولا رشوة. والمقاييس الاسبوع القابلة تتالف في كل حي. الرشوة اتلاف بزاف بن عمي. انت نرجع للتأمين بالصومال خليه يهدر خليه. الله يا سيدي. لا شوف الراديو وحبس. وش بيه؟ ها؟ شي l'antenne هذا؟ يا قرداش. نعم. هذا ال poste انت ثاني حبس. حبس انا ثاني والله غير حبس. poste قديم هذا. والله تكون يعني الله لا يشوف من اوجع اوجع. مبروك عليك كلشي، مبروك عليك يا عمي عيسى. بارك فيك يا بنتي، بارك فيك. والله يا سيدي الاذاعة هذيك واحد الظفر ما عندي ما نقول لكم. واش كاين؟ واحد السخانه للداخل ما عرف راح électricité والله. ها وعلى هاي يا عيسى، هاي قهوة من عندي. واش هذه رشوة؟ يا عيسى. اسمع، انا قهوتي نسلكها. انا لازم صغيرة يا. شوفي يا زينب، نرجع للكلام اللي قالوا قرداش هذه 4 شهور باش تمدي لي الطفلة للطفل، واني غدوه نجي نخطب. كلش مبروك يا اسوس. يا سنة تقول d'accord يا صاحبي. d'accord عمي عيسى d'accord. هذا الجيل اصاحبي. هيا شاي عيني يا. وانت يا زينب راني قررت نبعثك للحج بالشهريه نتاعي، ماشي من الخزينة نتاع البلدية. امين يا ربي. والله يا عسعوس اخويا كون برك تشم معايا، والله يا البراوات هادو غير تعبوني تعبوني تاع الصح يعني. راني نشوف معاك. ايه. وديما نشوف معاك، طول زين عرض ما خصك والو، راني فاهمك. هذه حكيها البيبيط ماشي لي انا. راني نقول لك معايا انا، وكل واحد يسمر على ذراعيه. صار. وحنا خويا عيسى نبقاو ديما مع ال double six. يا سيدي نحيو ال double six. إيه. ثقيله، نديرو ال double treize تجيك خفيفه. يا عيسى على الراجل نتاعك يعني. زينب شوف يا مدام، قلقتيني برجلك. البرية الاخرى عندها 10 سنين، رجلك راح خلاص، صرات له كي هذاك المغني حط راسي على الراية جوزيفين، ما خلاص خلاص. شوفي، راني خممت واحد تخميمه، راني قررت نزوجك مع ال double six. كلشي مبروك، كلشي مبروك. صح. ال double six تشبع لوبيا ولا كرعين. وانا سي عيسى راح نشكي لك شكاية تاع الصحه، ما كرهت المصلحة والزبل حاشاك والريحه وشوف النهار. انت العيفه، راني راح نحطك chef de parc. كيفاه؟ طلع لي بالكراك؟ هذيك هي، هذيك هي، هذيك هي والله. وانا عيسى، شوف المختار، كلمة أنا هذه ما تجيش تعاودها بالدم. وماشي انا. ها. سي ابراهيم راه يسال عليك وقال لك باللي انت هو اللي يصلح في البلدية نتاعنا هاي. ايه، هذه خصلة تاع رجالها. على كل حال، الشيء اللي داروا مليح نحافظوا عليه، والشيء اللي غلط فيه نسقموه، والشيء اللي ما داروش نديروه. ها. double six. نعم. مش شكون اللي قرا هذه الكاره؟ السبيطار، السبيطار. لا، دار كوميسارة. وين شعلت النار وين؟ يا وانا اللي طفاني الفنار معاكم. السهل والله. يا جماعة، انا نروح نبدل قشي ونتلاقاو في البلدية. ثلاثة، نظرا لما وصلنا من وثائق رسمية ومؤكدة، تعلن لجنة الانتخابات أن الفائز باسم عيسى السونامي لم يسدد ديونه المستحقة لدى الخزينة العمومية، وهذا منذ 15 سنة، ولهذا السبب ينزع منه رسميا الفوز برئاسة بلدية أم البصر. صار هكا يا سي ابراهيم، يا وجد البلدوزار وجد ماشي. الله يعطيك خدعة خدعة. بالعقل يا جماعة، بالعقل. أنا كنت شمها خارجة هكا، كنت شمها. ما تغيتش هادو، ما تغلطنيش الغرامة، غلطني من هذوك زعما اللي كنت معول عليهم، هادو يبيعوا الاصوات كيما صحاب الماتش. صح ربي صح، من اليوم نرجع لهم cauchemar ولا ما نسماش عيسى. تبعوني القهوة. sabotage هذا. صار هكا، ما كاين غير عيسى في البلاد تسالولو. يا كلاب عيسى، اسمع. روح. شوفوا يا المحبين، رايح نهدي لكم اغنية في خاطر الغرامة الخيالية اللي داروها لي. هات طفل.